شوفي مسكين غير كيفاش كينوض على النبوري باش يوصلك وما كما تكرفسيش في الترونسبورات. راه والله الا لقيتي شي حد يدير لك هكا. قلت ليها في الصراحه ما كذبتيش، ديما كريم معايا ودايني وجايبني، وغير اليوم كنت تشوفي كيتهلا فيا، ولكن راه صعيبه، كنت كنحسبو بحال خويا. قالت لي عارفه، ولكن راه ماشي خوك وحلال عليكم تزوجوا، غير خذي وقتك باش بعدا تدخلك للراس. وصلي صلاة الاستخارة وانتي غادي تعرفي براسك اش غادي ديري. ايوا الغد اللي هي كان الحد، حاولت ما امكن ما نشوفوش. بقيت تقريبا نهار كامل وانا في بيتي كنقول ليهم كنحفظ. سمحت جا ولكن كاع ما خرجتش عنده. ايوا نهار اثنين خرجت باش نمشي لقرايتي، وانا نلقاه كيسايني كي ديما باش يوصلني. طلعت في الطوموبيل وهو يقول لي بلا ما تبقاي تخباي مني، دابا تصرفي عادي وخودي راحتك، وانا بغيتيني ولا ما بغيتينيش عمري ما نتبدل عليك، غير بقاي على طبيعتك ما تبدليش، وانا ما مزروبش، خذي الوقت الكافي اللي تفكري فيه مزيان. قلت ليه واخا خويا. قال لي لا، هاد خويا هي اللي ما نبقاش نسمعها، كل شي خليه، من غير هادي حيديها. ايوا صافي رجعت كنتصرف معاه كي كنا، واخا في الصراحه في الداخل ديالي بزاف ديال الحاجات تبدلوا، يعني مستحيل يرجع داك الشي كي كان. المهم بحال انا وياه ولينا كنمثلوا على بعضياتنا، كنبقاو بالعاني مره نشد فيه وهو يشد فيا، وما بقيناش جبدنا على داك الموضوع، حيت هو ما كانش باغي يفورسي عليا، خلاني على خاطري. انا مع الايام وليت حتى انا كنبغي، كنت ما كان ظريف معايا، وعاد كنتفكر لي كاع داكشي اللي يديروا معايا ومع الدار ومع خوتي، ولا نهار على نهار كيكبر في عيني. بالحق ما قلت لي حتى شي حاجه، هو حاول يخبي قدام الدار، مره كنحسلو ساهي فيا وكنحني راسي. صافي دازو شي ايام وهو باه مسكين يمرض، فاش دوزو ليه لقاو عنده المرض الخايب. حياتنا كامله تقلبات، كنا ديما مجموعين على الضحك والنشاط، وبالخصوص داك باه انسان الله يعمر ليه الدار، كان متقي الله بزاف وكيصدق وكيعطي الدروس في الجامع، كان عزيز على كل شيء. انا كنت كنعتبره هو البا الثاني، حيت واقف مع كل شيء وديما حاجته مشي ديالو. الفلوس مسكين ما كانتش كتبقى في يديه، كان كيدور حتى مع الوليدات اللي في الزنقه، وإلا شي حد في الجيران ما فحالوش يدي ليه التقضيه حتى للدار. وقاش وقع لهذا الشيء كنا تصدمنا وشبعنا بكى، واخا ما كناش كنبينو قدامه. هو مسكين حيت قلبه كان عامر بالله، هو اللي كان كيصبر فينا وكيقولنا حنا ديال الله، راه ديما رازقنا. وانا دابا راجل كبير، راه ربي عطاني هديه باش يسمح لي على كاع الذنوب ديالي. ايوا فاش كان كيقول لينا هكا كان كيزيد يكمل علينا. اما ولد خالي مسكين حيت كان متعلق بباه ولا حالته ضعاف وما باقي ياكل ما والو، غير كيدور به هو وخوتو. خويا الكبير في السبيطارات، حتى المحل خدم راجل ختو معاه باش يعاونو حيت ما بقاش لقى الوقت. ايوا هذه كانت اخيف فتره دوزناها كاملين. دارنا ولا هما اللي هزينهم، ماما واختي كيوجدوا الماكله ليهم والناس اللي كيجوا كيطلوا عليه. انا كنت في السبت والحد كنمشي لدارهم نهزها كلها ونسيقها ونقيها. كان ديما كيقول لي الله يخليكم لينا اللي واقفين معانا هاد الوقفه. ايوا باه معاه كان كبير في السن وصحته ما قدر لا على شيميو ولا على والو، كان كياخذ غير الدواء ديال الحريق، وشي مرات كيكتر عليه هذاك الحريق كيهزوه للسبيطار. في الحق ما تكرفصش بزاف من موراه، 27 يوم بالتحديد توفى الله يرحمه. ايوا كنا الله يسمح لينا غادي نهبلو، ودازت علينا 8 شهور ديال الحزن، حيت كنا مشاركين بكل شيء. فين ما توقع شي حاجه كنتفكروه، فين ما نتجمعوا كنذكروه، غير بالخير. اما ولد خالي قطع لي في قلبي، دازت عليه مسكين، كان هو عاد اكثر منا كاملين، حتى المحل ما بقاش باغي يهبط ليه. ايوا وين ملا شويه رجع عاد يديني من المدرسه،
واحد النهار كان دايني وانا نقول ليه باغيه نقول لك شي هضره. قال لي هضري شنو؟ قلت ليه لا، ما غاديش نهضر معاك دابا، غادي نصيفط لك ميساج. وهو يدير هذيك الضحكه اللي من هادي شحال ما دارها. ايوا بقيت ديك الليله فين ما نكتب ميساج كنمسحو ونعاود نكتب عاد، وانا صافي نجدع وصيفط ليه انا راه كنبغيك وموافقه نتزوج بك. وهو يصوني عليا ديك الساعه، قال لي فرحتيني بزاف، ما كرهتش دابا نخرج نجمع كل شيء ونقولها ليهم. قلت لي اويلي لا، خلونا نقولوها ليهم كل واحد بوحده. الغد لي خالتي اللي هي مو موالفه في الحشيه كتكون في دارنا مع امي من هادي شحال هكا، حيت كانوا متبعين مسلسلات بالجوج وكانوا صحابات. ايوا جا هو في الحشيه ما خلا ما جاب من مخبزه وقال لمي نوض يا خالتي ديري لنا شي كسكروطات توحشنا نفرحوا. وعيطوا لخوتي يجيبوا البراهش ونسونا. هما فرحوا حيت شحال هو ساد عليه وعجبهم الحال اللي رجعت لطبيعته. انا تخلعت فاش شفتو دار هكاك، وانا ندخل البيت نصيفط ليه ميساج. قلت ليه ياك مجامعهم باش تقولها ليهم؟ قال لي لا، غير فرحان بمرتي وبغيت نجمعو بالحق، ما غادي نقولها حتى تبغي انتي. ايوا صافي دازو 2 سيمانات وانا نقوليه انت قوليها ليهم. انا ما قدراش حيت كنت خايفه من ردة الفعل ديالهم وخفت وحشمت في نفس الوقت. ايوا قالها ليهم. في الاول استغربوا حيت ديما كانوا كيشوفونا مخاصمين، بالحق فرحوا بزاف لينا. والحمد لله دابا 5 سنين وحنا متزوجين، وكنقول لي ديما ما عمري كنت غادي نكون فرحانه مع شي واحد اخر من غيره. حاجه اللي نقصاني دابا باقي ما فرحت بوليدات 3 ديال المرات وانا نطيح، ولكن الحمد لله اللي بغاها الله لينا الله مرحبا بها. سبحان الله دابا كالا ربي وشنو مكتب ليه. يقدر هذاك اللي في المكتب بعيد عليك، ويقدر يكون قريب بزاف وانت ما عارفوش، ما كتعرف لا انت لا فين لا شكون، كل شيء في علم الله. يعني انا مكتبي عمري ما توقعته، والحمد لله صدق لي فيه الخير. ايوا هذه هي قصتي، وهذه هي حكايتي، وهذه هي حياتي دابا. والله يفرح اي واحد واي وحده باللي تمنى في خاطره يا ربي، ويهني كل زوجين ان شاء الله يا ربي. باش توصلوا من مزيد من القصص الحقيقية المجوا اشتراك في القناة وتفعيل الجرس. خليتكم على خير وفي امان الله.